أهلا بكم أعزائي المتابعين، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. معكم نورس حافظ خبير الأسواق العالمية. اليوم سنتحدث عن التحطم الجديد لطائرات بوينغ. تحطمت طائرة بوينغ من طراز 737 ماكس 8، وهو ذات الطراز الذي تحطم لشركة لايون اير في أكتوبر عام 2018، وأيضا للطائرة الإثيوبية في مارس عام 2019. وعقب ذلك تم إيقاف هذه الطرازات من الطيران للتحقيق، وتم اكتشاف خلل في نظام المناورة، وبالتالي أوقفت هذه الطرازات لمدة أكثر من عامين، وتكبدت من خلال ذلك بوينغ خسائر، وأيضا فقدت عشرات المليارات من الإيرادات. في هذا الرسم يتبين كيف تراجعت الإيرادات بشدة، حيث في نهاية عام 2018 كانت قد سجلت للربع الأخير إيرادات بأكثر من 28 مليار دولار، لتتراجع إلى 11 مليار. وأيضا بالنسبة لصافي النتائج كانت قد سجلت صافي أرباح عند الربع الأخير أيضا من 2018 ب 3.4 مليار دولار، لتسجل سلسلة من الخسائر الربع سنوية كان أقصاها ب 8 مليار دولار. إذا الشركة الآن محل إمكانية إيقاف جديد لهذه الطرازات، وخاصة أن التحطم في ذات الطراز الذي حدث في التحطمين الماضيين.